قل أعوذ برب الفلق. والفلق هو اسم لكل من فلق وانشق، فالق الإصباح وجعل الليل سكنا، فكما أن الليل بسواده يغشي، فإذا جاء الصباح انفلق ذلك الظلام واندثر واندحر وأشرقت الأرض بنور ربها، كذلك الأخطار مهما ادلهمت واسودت واجتمعت، فإذا جاء فضل الله ونور الله ورحمة الله انجلت كأن لم تكن، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت. نعم، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن، مهما اسود الليل فإن النهار سيجليه ويجليه ويذهب به. إذن قل أعوذ برب الفلق، هذه السورة حماية وحصنا حصينا من جميع الأخطار، وخاصة الأخطار الخارجية خارج كيان الإنسان. وقد ذكر الله جل جلاله فيها 4 أنواع من الأخطار. الخطر الأول خطر فلق وما بعده، ثانيا خطر الخلق، ثالثا خطر الغاسق إذا وقب، رابعا خطر النفاثات في العقد سحرة، خامسا خطر الحسد والحساد والعين والعينون. وهذه الأخطار خارج كيان الإنسان في الغالب. فالانفلاق فالق الإصباح أمر تراه العين في الكون، من شر ما خلق، الله خالق كل شيء ويدخل الإنسان في هذه لأنه خلق من خلق الله. ومن شر غاسق إذا وقب، قيل الغاسق الليل إذا وقب إذا أقبل يعني أول الليل، وقيل الغاسق القمر، وقيل الغاسق السائر في ظلمة الليل ولا تراه العيون، فيدخل الشياطين ويدخل الميكروبات ويدخل الجراثيم وتدخل العين والحسد ويدخل الأمور لا نراها، غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد، النفاثات صيغة مبالغة من النفث، والنفث نفخ مصاحب بريق، النفخ هواء من غير ريق، والنفث هواء بريق، والتفل ريق، فهي نفث فوق النفخ وتحت التفل. النفاثات في العقد والمراد بها النفوس الخبيثة من نفوس البشر إذا اتصلت بالنفوس الخبيثة من نفوس الجن، وهذا هو السحر. النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد، الحاسد إذا حسد قيد الحسد بقوله إذا حسد، لأن الحسد لا يخلو منه إنسان، بل هي المعصية التي تعتبر أول معصية عصي الله بها. أول معصية في السماء الحسد، وأول معصية في الأرض الحسد.